ليه الحب بيتحول من راحة وفرحة لوجع وزعل؟ الحب المفروض يكون راحة وأمان، المشكلة إن في حاجات بتحصل بتحول الحب لضغط نفسي. طب ده بيحصل إزاي؟ السبب الأول، لما تحس إنك دايما قلقان ومتوتر. في العلاقات المفروض الحب يطمنك، ما يخلكش دايما حاسس بالخوف أو إنك دايما شاكك في علاقتك مع الطرف التاني. السبب التاني، لما تكون بتبذل مجهود في العلاقة والطرف التاني ما بيقدرش. العلاقة لازم تكون متبادلة، ما يكونش في طرف دايما بياخد وطرف تاني دايما بيدي. لو مفيش مقابل متبادل ما بينهم، هنا الحب بيتحول لوجع. السبب الثالث، لما العلاقة بتتحول من حب لتعلق مرضي، لما حياتك كلها تتوقف على الشخص اللي انت بتحبه، ولو بعد عنك شوية بتحس انك ضايع. في الوقت ده العلاقة بتتحول لوجع. السبب الرابع، لما تتحمل فوق طاقتك عشان العلاقة تستمر، بتسامح كتير وبتتنازل عن حقوقك وبتفضل تدي لنفسك مبررات لتصرفاته حتى لو بتتأذي نفسيا منها. السبب الخامس، لما تحس انك مش كفاية، لما يكون الطرف التاني دايما بيحسسك انك لازم تبقى احسن ويعلق على الشكل، على الجسم، على الاسلوب، على الطريقة، وما يبقاش الشخص ده متقبل اي حاجة في شخصيتك. هنا الحب بيتحول لوجع. السبب السادس، لما يكون في حب في العلاقة بس مفيش احترام. ممكن تكون بتحب الطرف التاني بجنون بس مش بيديلك الاحترام الكافي، وهنا قلة الاحترام بتكسر القلب وبتحسسك بالوجع. السبب الاخير، لما العلاقة تتحول لشك وما فيهاش اي نوع من الثقة. الحب بدون ثقة بيتحول لجحيم، بتلاقي نفسك دايما متراقب او متهم حتى لو مفيش اي سبب او اي حاجة غلط انت عملتها. هنا الحب بيتحول لوجع. في النهاية الحب الحقيقي عمره ما بيكون وجع. لو بتتعب اكتر ما بترتاح في العلاقة، فكر في كويس، هل دي العلاقة اللي انت تستاهلها؟